شلونكم يا عزاز؟ شلون الصحة؟ فيديو اليوم سيارة مرسيدس اكتروز. سيارة تبريد. هذا تبريدها بلادي، هو ما شاحني ولا ملعوبي، تبريد يعني لو مرة مصلح، يعني شغلة بسيطة لو ما مصلح. هذه التدفئة لاغيها، عندنا فحصناها قبل يوم، طلع عندنا الليك جوا بالكمبريسر. راح نفتح هذا الحاضن، نفتح الكمبريسر ننزله جوا ونستبدل الاورنج او الواشر مالته بالكمبريسر. اول شيء نفتحه بالالكتروز يطلع الكمبريسر. هذا الحاضن هذه براغي 13 2 منها 2 ومنها 2 بس يفترن، قفالات يصير مو سن، بس هذه يفتر يفلت، هذه فلت يعني هذه الجهة، بقت الجهة الثانية. طبعا هذه البراغي راح نفتح منها رشيدها مزيل الصدى، لأن السيارات الكبار إذا من صدى هواي شوف بايباته كلش. تركين شوية حتى نبلش نفتح. هذه من رشينا لهم، صار نعبالك مفتوحات كلش رخيات، ارتخن. احسن حتى لا ينقطع عندك برغي ولا يسوي لك. هذه نفتحها بالكنادك، هذه الكنادك خليهن وحدين من الثانية بس تعصرهن قوي يعني في فلتر. هذه بسرعة ينفتح. هسه نبلش بيه. هذا فتحنا، وهذا فتحناه بس خليهن وزيد الصدى. سنبدأ. هذه دائما يظلون البايبات وياه، إذا تفتحهن يصير النحسات فوق ينشدن على الفوق، كل الصعبات. فالشدة جوا تكمله وترجع تشد هنا. عندك هذه سهلات. وفتحنا الكمبريسر وخلصنا من عنده. هذا هو ناليك عندنا بهذه القاعدة. هذه نفتح هذه ونستبدله، نروح ناخذه جوا المحل. هذا الكمبريسر جبناه نقعناه كله مزيل الصدى حتى ينقع. نفتح هذا البرغي وهذا وهذا. هذا طبعا ما ينفتح، شو صاير بيه؟ هذه شوية أحسن صاعد على فوق. هذه ما مسوي له فتحة، مسوي له منها فتحة حتى الطين يطلع منها، الغبار مال الشارع. هذا مخلينها قاعد بنقرة ويتجمع عليه الأوساخ. هسه نقع نبلش نجيب الألنكي ونفتح. وعندنا هذا الليك هنا صاير، هذا راح نفتحه. فتحناه بهذا الألنكي، والله هذا تمام، هذا مو صغير يلعب طوبة. خلصنا من عندهم وفتحناها القاعدة. وهذه الجهة الثانية راح نفتحها ونروح نجيب باشر خلصنا هذا، استبدلناه، خلصنا من عنده وراح نشد. هذه قعدناها الكمبريسر بس نبدي بالضبط 13 3 براغي 13.
خلصنا شد من الكمبريسر. هذا الاورنج راح نستبدله، هذا حاطينه اسمن. من كل شيء بقى عندنا بس القايش. هذا القايش مالته كل سهل، نجيب لنا بورية من هناك وندفعه او صبانة من هناك من جوا، يعني اسهل. قايش تركيبه سهل، بورية تسحب الضاغطة هيك تنزله بس تصعد لفوق يركب كل سهل. يبين ايش قده وش كبره وش رخي. شوف شلون تجي هذه. خلصنا من عنده، راح نضغط هواء ونفحص العطل اللي كان هنا. هسه نفتح الفلتر هذا مالت هالبطل، لان هذا تعبان يصير بانسداد، راح نستبدله بواحد جديد. شاب عاطين هذا نفتح من عنده الحساس مالته، حساس الضغط. شلون بدل هذا الاورنج جوا، بس خلي انظفها وسخه هذه. ونشد هذا الجديد، هذا الجديد نشد هذا فوق نفس الشيء. وصلنا الفلتر، هذه قاعده نشد اول شيء هذه ونقعده، نشد هذا ثابت. بعدين نشد القفيص مال الفضلة مالته، وراغه 10. وهسه خلصنا ما في اي ليك. هذا ما جاي ليك الحمد لله والشكر، انه ماكو اي شيء. هذا الاورنج الكبسات. نروح نسحب الهواء ونحط زيت ونشحن. بعد ما سحبنا راح نحط للمنظومة نسد هذه ونفتح. هسه من نفتحها نحط لها الزيت، لان هي بيها ليك طالع من عندها ونصلحيه مرة، فراح احط لها هذه مقدار هذه. هذا يشرب يشرب يشرب. خلي هذه الجهة العالي سحب، وهذا نسدها حتى يصعد الزيت بالمنظومة يداور. هسه هذه شغلنا التبريد ما شاء الله ما بي شيء. هسه اذا ينزل ما بي شيء، سبل السحن ننطي غاز. هي هذه السيارة شيل 1100 غرام، يعني كيلو و100 غرام. تاخذ هواية، الاسكانيا تاخذ 1000 وربع، هي اقل من عندها. اذا على الوزن يعني تجيب لك كيلو ويبقى عندك نقص شوية. نفتح الغاز، فتريد تشحن تفحص منها من بعد الشحن. هذه بس يرجع بارد او تباوع لهذه العدسة. عندك العدسة هسه هذه تنترس تصعد، بس اذا الفلتر مو اصلي ما يقرا عندك مضبوط. هسه شوف شوي جاي تنترس. هذا شوف السائل يصعد تنملي. هذا حد الشحن مالته يعني 1100. هسه تقريبا راح ينملي. رجع بارد كلش بارد، بقى شوية عندنا. هذه شو الفقاعة داخل تتحرك من تخلص يعني خلاص شحنها راح تصفى بعد شوية تصفى.
تبين عندكم قليل. هذه شوف دائما السيارات الكبار او السيارة مال الريش مروحة ميكانيكية يصير عندها العالي مالتها 200 225 250. المراوح دائما 150 175 مرات يوصل لل 200 او 190 يعني تبريدها يصير احسن. هذه راجعها هسه يعني 37 يعني كل زين تبريدها مثل سيارات تويوتا حلو. هو نقصه شوية. هسه صفت العدسة هذه من داخل كل صفت ما بيها اي شيء. راحت من عندها تصير فقاعة تقلب بعدين انت ترفع. هسه خلص شحنها. فصل ورجع. هذا مخلي الفان سرعة واحدة المروحة الداخلية. هذه خليها أكثر حتى ما يفصل يظل يشتغل. خلاص نفتح الكاك هذه نحول غاز البي على المنظومة حتى نخلص من عندها. هسه هذا رجع خلصنا من هذه. نفس هذا. عندك اثناء الشحن الولف هذا يظل ينفس واحد من عندهم. تجيب لك هذه دايس مالتها ترخي وتضبه ترخي وتضبه يصير وسخ شويه يطلع من عنده يرجع يشتغل. هسه هذه نفس عندنا سويناه فحصناه راح هسه من عنده. خلصنا شحن نصعد داخل السيارة نشوف. هسه هنا داخل السيارة ما شاء الله تبريد كلش حلو. بس هي بالتراب قطعة مال تراب. نعود ننظفها امس هسه راح يقدر ينظف. هسه نظف عدل صعد جاماتك شغل تبريد. يلا انتظرونا مقطع جديد ان شاء الله يعجبكم يا اعزائي. وعشتم وعشنا وان شاء الله مقطع غير يعجبكم. ورمضان كريم عليكم يا اعزائي.